particulièrement pour les végétaux, les animaux, les micro-organismes. Voilà. On va voir la pollution de l'eau. On va voir la pollution de l'air, sur la pollution de l'eau qui fait les activités humaines agricoles, industrielles, domestiques rejettent des substances polluantes qui gagnent le cours d'eau. يعني الأنشطة ديال الإنسان سواء الفلاحة ولا الصناعة ولا إذا المنزلية دونك كترمي إذا مواد سبستانس بوليون اللي هي سبستانس اللي هي مواد بوليون اللي هي ملوثة كيغان لي كور دو يمكن لها توصل توصل لي كور دو هي مجاري المياه يعني البحيرات البحر كي اتين لي نبضو يمكن لها إذا اتين هي تصل كذلك حتى الفرشات المائية تحت أرضية. دونك on va voir qui sont هاد لي بوليون les déchets rejetés كاع لي لاك يعني هادوك الازبال التي ترمى اذا ضروري غادي تمشي للبحيرات وتلوثها. لي بوليون ديفيرسي دون لو سون دو تيب. كاين لي بوليون اورغانيك يعني الملوثات العضويه issu de rejet des eaux issus égaux. لي زيغو هما ديال الواد الحار دونك المياه ديال الواد الحار دي زيلفاج بالنسبه ديال اللي كيربيو اذا بالنسبه اللي عندهم فيرمات اللي كيربيو اذا البقار ولا دو سيغتان اندستري بالنسبه للمصانع بحال الفرomاجري اللي كيصاوبوا الفرماج اللي كيصاوبوا اندستري دو بابيي اللي كيصنعوا اذا الوراق الويرغي اللي كيصاوبوا الزيت. دونك لي بوليون شيميك يعني ملوثات الكيميائيه كاين لي نيترات فوسفات issu de l'utilisation successive ديال لونغري هو دونك المخصبات يعني اللي كان دونك بالنسبه للونغري دونك كنديروا اذا تخصيب ديال التربه لي فيرتيليزون. كاين لي بيستيسيد ديال تخويزون لي ميكرو اورغانيزم نويزيبل او كولتور. دونك لي بيستيسيد هو حنا عيت كنديروا اذا هاد المواد الكيميائيه اللي كتقضي على الكائنات الحيه اللي كنعتبروها اللي كتأثر على الزراعة نويزيبل هي ضارة بالزراعة. كاين لي ميطول لورد ولا المعادن الثقيلة بحال البلوم ميركور يعني هذا الرصاص مع الزئبق issu d'origine de déchets industriels دوميستيك اغريكول بحال لي بيل لي فيغاي. لي بيل هما اللي كيصاوبوا الحجر وداك الشيء لي فيغاي بالنسبة اللي عندهم علاقة بالحديد. فوالا. كاين لي سبستانس راديو اكتيف حتى دونك المواد المشعه. دونك كما كتلاحظوا اذا الصوره كتبين اذا الملوثات اللي يمكن لها توصل عبر لي كور دو دونك عبر مجاري المياه الى لي لاك. غوسونسي لي برينسيبال اكتيفيتي ما على لوريجين دو لا بوبولاسيون يعني احصي ولا حسب دونك الانشطه الانسان المهمه على لوريجين دو لا بوليسيون دي زو بحال لاسين. دونك غنشوفوا لاسينيسمون دونك لاسينيسمون هو بالنسبه للواد الحار. اندستري agroalimentaire l'industrie pétrolière l'amélioration de l'agriculture هادو كاملينهم. دونك هذا الرفع من الجوده ديال الفلاحيه كذلك بحال لي تيزينون ديزانسيكتيسيد لي بيستيسيد. اندستري الصناعه البتروليه لاندستري اغلومونتير هو هي اللي كيصنعوا داك بحال الكونفيتير كيصنعوا اي حاجه عندها علاقه بالاغرو اليمونتير. On va voir le document 4. Qu'est-ce que représente? C'est voilà évolution de la matière organique et de la teneur en oxygène d'un cours d'eau dans lequel sont déversées des eaux usées. On va voir c'est la variation qui m'a de la teneur de l'eau en matière organique, de la teneur de l'eau en matière organique donc en fonction de kilométrage qui m'a on va voir c'est l'évolution de la matière organique et de la teneur en oxygène d'un cours d'eau dans lequel sont déversées des eaux usées. On va voir la teneur en oxygène فواحد الواد voilà et bien sûr la teneur en matière organique. donc كيفاش كنلاحظوا تغير ديال التركيز ديال الماده العضويه وديال اللو بالخط الاسود في واحد الواد. دونك كيفاش كيتغير اذا كيفاش كتغير القيمه ديالو اذا. دونك on va voir les substances organiques rejetées dans un cours d'eau sont dégradées. دونك يعني المواد العضويه الملقاة في واد كتحلل sont dégradées
par des bactéries aérobies. Donc حيت كنهضروا على لي بكتيريا ايروبي في داك الواد كيكونوا فيه بكتيريا ما يمكنلهاش تعيش الا بوجود الاكسجين، لحقاش كاين بكتيريا كتعيش بعدم وجود الاكسجين كتسموا لي بكتيري انايروبيك qui prolifèrent en consommant donc on consomme de l'oxygène au dépend des autres êtres vivants. يعني شنو كيوقع؟ دونك حيت كنرميو اذا هاد لي ديشي اللي هما اورغانيك في الواد تيكونوا واحد البكتيريا اللي هي كتسمى ايروبي اللي كتعيش بالاكسجين، يعني كتاخد داك الاكسجين كيكون في داك الواد. بروليفير وهي تتكاثر d'oxygène au dépend des autres êtres au dépend يعني على حساب au dépend على حساب كائنات حية أخرى كتبغي الأكسجين بحال الأسماك بحال بعض لي زالغ كيكونوا في الواد. On peut déterminer la concentration de l'eau en substance et substance de l'eau en substance organique et donc le degré de la pollution en mesurant la quantité d'oxygène nécessaire aux bactéries pour dégrader la matière organique. دونك هاد لا ماتيغ اورغانيك كتكون في الواد دونك كيتصلوا بهاد البكتيريا وكيبقاو يديغراديو فيها، يعني كيبقاو يجزئوها. دونك في هاد التجزئه هذا كيستعملوا اذا الاكسجين. حنا كنبقاو نشوفوا ندرسوا شحال الاكسجين مشى. دونك اذا مشات واحد الكميه كبيره ديال الاكسجين يعني اذا راه ديغرادات واحد الكميه كبيره ديال الماده العضويه. دونك هنا كنعرفوا اذا درجه التلوث. دونك راه الا ما كانش اذا الماده العضويه ما غاديش يكونوا دوك البكتيريا ما يتكاثروش. دونك بوجود دوك البكتيريا دوك الماده العضويه كتدي الى وجود ديك البكتيريا، وحيت كيكون داك البكتيريا كديغرادي الماده العضويه، وحيت كديغرادي الماده العضويه يعني كتستهلك الاكسجين. دونك باش نعرفوا التلوث ديال واحد الكوردو كنشوفوا شحال الاكسجين تستهلك. الا تستهلك بزاف ديال الاكسجين يعني راه كاين بزاف ديال التلوث. Voilà. On mesure la quantité d'oxygène nécessaire aux bactéries pour dégrader la matière organique. Une eau qui contient des substances organiques et polluées, bien sûr. على زي دوكو vous pouvez conclure يعني قالك حلل إذا هاد المنحنين بجوج و ماذا تستنتج؟ Puis conclure. Près de la zone d'origine de la teneur en eau en matière organique est élevée et la concentration de l'oxygène est faible. Donc شنو كتلاحظوا هنايا؟ بري دو لازون قبل ما نرميو اذا الماده العضويه كتلاحظوا بان القيمه ديال الماده العضويه كتكون قليله لكن الاكسجين كيكون كثير صافي. لا تونور دو لو ماتيير اورغانيك اي élevée et la concentration de l'oxygène est faible. هادشي اللي كاين صافي. دونك بري دونك شنو كيوقع au fur et à mesure de l'éloignement de cette zone donc la quantité de la matière organique et la concentration de l'oxygène se rétablissent. دونك شنو كتلاحظوا اذا في القيسه ديال لو روجي شنو كتلاحظوا كاين انخفاض. دونك انخفاض ديال كميه ديال الاكسجين وكذلك حقاش حنا قلنا في دونك رمينا اذا الماده العضويه، لكن كل ما بعدنا على المنطقه فين رمينا اذا هاد الماده العضويه شنو كتلاحظوا هنايا الى ريتابليسمون يعني كنرجعوا للحاله الاصليه، يعني كيكون ارتفاع ديال الكميه ديال الاكسجين وانخفاض عاوتاني ديال الماتير اورغانيك. علاش؟ لانه كل ما بعدنا على البلاصه بحال تصورتي اذا بانه بعدتي على البلاصه فين رميتي ديك الماده العضويه في الواد اذا واحد المسافه بعيده، يعني كترجع الكميه ديال الاكسجين وديال الماده العضويه كما كانت في الاول. ليليفاسيون دو لا كونتيتي دو لا ماتير اورغانيك دون لو بروفوك لا ديمينيسيون دو سا كونسونطراسيون اون اوكسيجين. علاش؟ لانه حيت كنرميو الماده العضويه باش نستنتجو اذا كنرميو الماده العضويه دونك لي بكتيري اللي كيتغداو الماده العضويه غادي يجزئوها كيستهلكوا الاكسجين. دونك نلاحظوا اذا بعد ما رمينا الماده العضويه كنلاحظوا بان كميه الاكسجين في الواد انها نقصات. Donc, les phénomènes d'eutrophisation, on va voir. Lorsque le rejet de la substance, eutrophisation, on va l'arabe takhasob. Lorsque le rejet de la substance organique est trop important, la dégradation de la matière organique est très lente. Et la teneur en oxygène est très faible. علاش؟ لأنه كيتم إذا استهلاكه من طرف هذيك البكتيريا aérobie اللي كتستهلك l'oxygène. La plupart des animaux aquatiques et des herbes aquatiques disparaissent au profit de certains algues responsables des ordures nauséabondes. سي لوتروفيزاسيون. دونك شنو كيوقع؟ دونك اودور نيزيبونت يعني واحد الرائحه اللي هي خايبه. دونك نلاحظوا اذا بانه من بعد كيتم
شنو كيوقع؟ دونك حيت كيتم دوك البكتيريا كياكلوا داك الاكسي كيستهلكوا الاكسجين، ما تيبقاش. شنو كيوقع؟ تيموتوا جميع الكائنات الحيه تما، هي اللي كتستهلك الاكسجين، ما كتلقاش الاكسجين كتختنق كتموت، كطيح اذا على مستوى الواد. لكن شكون اللي كيتكاثر واحد النوع ديال كيتسمى سيغتان الغ ريسبونسابل دي زودور، دونك واحد النوع ديال لي زالغ. دونك هاد لي زالغ هادو كيكونوا خضر وكيتكاثروا على مستوى اذا هذاك الواد وتيغطيوه. دونك حيت كيتغطى داك الواد شنو كيوقع؟ كما لاحظتوا هاد لي زالغ هنا. دونك انا نقراو اذا هاد سميتو او بوليي باغ لي زونغري ازوتي. لاحظوا وجود الاكسجين، لا بروميير ستاد بوليسيون كرواسون او بيان اوكسيجيني او نون بولي. دونك هذه الحاله الاولى. نشوفوا بها شنو غادي يوقع. دونك بي هنايا تم اذا القاء ديال المواد العضويه، دوزيام ستاد بروليفيراسيون دي زاك، حيت كيتلقاو المواد العضويه لي باكتيري اللي كيستهلكوا الاكسجين كيبقاو ياكلوا الاكسجين، كيموت هذاك الاكسجين، كيموتوا اذا الكائنات الحيه اللي كتستهلك. علاش؟ لان تقاضى الاكسجين هنايا. ولكن كاين واحد لي زالغ اللي هما كيبقاو يتكاثروا اذا في السطح ديال هذا الواد. دونك شنو كتلاحظوا السي هنا تخوازيام فينومين دو تروفيزاسيون، كتوقع ظاهره التخاصب. يعني شنو كيوقع؟ حيت كيتكاثروا هنايا دونك السطح ديال هذا كيتكاثروا هاد لي زال كيسدوا اذا اشعه الشمس ما كتبقاش تدخل، وهذوك الكائنات الحيه النباتيه ضروري خصها اشعه الشمس. دونك اشعه الشمس باش انها دير ما يسمى بالتركيب الضوئي. دونك حيت ما كتلقاش باش دير التركيب الضوئي كتموت فيما كطيح لتحت. فاز افيك الغ مور. كاين داك لي زالغ اللي كيكونوا لتحت. دونك شكون اللي كيتم اذا لتاك الفوق؟ علاش؟ لانهم كيكونوا اون كونتاكت افيك مع الشمس. دونك ماشي مشكل. لكن هنايا بالنسبه لي زالغ كيكونوا لتحت كيموتوا كذلك. علاش؟ لانه كيظلم داك الشيء، ما كتبقاش اشعه الشمس. Le rejet d'engrais minéraux provoque une prolifération superficielle d'arcs empêchant la pénétration de la lumière كما قلنا ما كتدخلش الضوء ديال الشمس. Donc d'où le manque d'oxygène en profondeur et la mort par décomposition des algues. Qu'est-ce que ça veut dire l'eutrophisation? L'eutrophisation est l'eutrophisation est une forme de pollution qui se produit lorsqu'un milieu aquatique يعني التخصب هو واحد الشكل ديال التلوث الذي ينتج إذا كان واحد الوسط مائي reçoit trop de matière nutritive assimilable par les algues et que celles-ci prolifèrent. يعني إذا بأنه حيت كيكونوا بزاف ديال المادة العضوية اللي هي مغذية ديال واحد النوع ديال لي زالغ. دونك ماتيير نوتريتيف اسيميلابل، يعني هضرنا على الاسيميلاسيون، يعني وهو تحويل هذاك الشيء الى دونك لي زالغ. يعني كيتاخذوا هاد لي ماتيير نوتريتيف وكياسيميلوها، كيدمجوها في الجسم ديالهم اللي هما ديال لي زالغ. Expliquons l'exploitant le document du comment le rejet des substances organiques يعني فسر باستغلال دوكيمون 3 4 كومون كيف لو روجي دو سبستانس، يعني الرمي ديال هادوك المواد العضويه عنده تاثير امباكت. تاثير هو امباكت سور لا تونور ان اوكسيجين دو لو اي دونك سور لا فون اي لا فلور. يعني انه كيفاش هذا الرمي ديال هاد المواد العضويه كيأثر اذا على التركيز ديال الاكسجين وبالتالي على الفونا والفلورا. الفونا كما قلنا لا فون وهي الكائنات الحيه الحيوانيه، ولا فلور هي الكائنات الحيه النباتيه. لو روجي دو سبستانس اورغانيك سيرف دو نوريتور aux algues، يعني كما قلنا ديك الماده العضويه راه كتغذى عليها لي زالغ vertes qui vont se multiplier activement en surface. Voilà un écran empêche la pénétration. donc يعني كتوقع واحد لا لام، واحد البارتيه اذا واحد الطبقه كتمنع امبيش، هي تمنع لا بينيتراسيون، هي ولوج ولا دخول الضوء لا لوميير سومي اون بلاص على سورفاس دولو. يعني كتقول الكائنات الحيه اللي كيكونوا في السطح هما اللي كيستقبلوا الاشعه لتحت. لا ريدكسيون دو ريجي دوكسيجين بار لي فيجيتو فير بار فوتوسانتيز، يعني حيت كتسد كتظلم اذا هذاك الواد ما كيبقاش يدخل اشعه الشمس للداخل لتحت. دونك الكائنات الحيه النباتيه ولا الحيوان اللي كيكونوا لتحت ما كيكونش الاكسجين وما تيكونش التركيب الضوئي، دونك غادي يموتوا اذا. Les eaux profondes de lac يعني المياه العميقة de lac subissent un appauvrissement en oxygène. bien sûr غادي يكون افتقار، appauvrissement هو افتقار ديال الاكسجين. et bien sûr غادي يؤدي لا مور دي فيجيتو دو لاك، يعني جميع الكائنات الحية اللي كتستعمل اللي كتضوء باش تصاوب المادة العضوية ديالها ولا باش انها تدمج يعني CO2 راه غادي تموت. علاش؟ لأنه مبقاش الاكسجين. فوالا دونك حتى من بعد نكملو اذا دونك لا دوكيمون 4.